300 كيلو وملي كنت راكب في الطياره. عرفتوا شنو هو المشكل؟ هو المرحاض. اول مرة كناخذ طيارة عادي ما كنمشيش للمرحاض، وهاد المرة مشيت لكندا 8 سوايع ولا بد نمشي للمرحاض. ملي مشيت ليه وما عرفتش بلي راه ما كاينش الماء، كاين غير la pression. دخلت وغليت واللحم مطرطر يا مطرطر، وانا نجلس ساليت وانا نبرك على هذاك زعما باش الماء يهبط. هو ماشي الماء تيهبط، هي دار الطواليت ديال الطيارة تمص اللي عرف الطياره، الماء اللي كيمص داكشي زعما بالريح، لان في السماء 7 سماوات. وليت انا مسدود بحال ال ventouse هكا هكا، داروا لي لتحت اللور المؤخرة ديالي تشدت هكا، بقيت واحد حتى نزلوا جابوا حاله الطوارئ وخرجت مشاريع. الاخوان واصحاب الشركات، كبروا الطواليطات ديال الطيارات، اصحاب الاحتياجات الخاصة واللحيمات الخالصه.